نحكيو كما حكينا على لي كوموند et comment passer une commande باش نحكيو على les techniques de vente. السبيسيال في السوسيتي نتاعنا اللي احنا on a combiné les deux techniques de vente, le vente بالe-commerce ou le vente بالcatalogue. Le vente بالe-commerce, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que toutes les transactions, les ventes et les achats vont être pratiquées par l'intermédiaire de notre site web www.vivre.tn. Mais زادا هذا كيبدا عبد باش يدخل ديريكت للسيت. مي انت باغ اكزومبل عملت الكرياسيون تاع البوتيك نتاعك. كيفاش البرانسيب نتاع الاي كوميرس؟ لهنا سي تري سامبل. نعاودو نرجعو للبوتيك. وقت اللي تعمل الكرياسيون تاع البوتيك نتاعك فما حاجه اللي هي تري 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 امبورطونت اللي هو لو لين فير ما بوتيك. Et bien لهنا هذا هو لو برانسيب نتاع الاي كوميرس. Il suffit d'envoyer le lien à les réseaux sociaux, à la تصاور تبعه par message privé et peu importe. Et أي عبد يعدي une commande en cliquant sur le lien هذاك شنو باش يصير؟ une réduction نتاع 25% باش تتصب ليك انت. نفسر لكم كيفاش. لهنا انتم اش عملتوا؟ لهنا normalement vous avez créé votre propre boutique. وفي البوتيك نتاعك هذه سي اون بوتيك فيرتويال بيان سور سي اون بوتيك اون لين. عندك اللين هذايا نجي باغ اكزومبل اني توا عندي اني فلان بن فلان جي كري البوتيك هذيا دونك نكليكي على اللين نكليكي على ليموتيكون هذايا باش يصير نورمالمون عملت كوبيي لللين هذايا. اي سي تري امبورطون دو بارطاجي لو لين هذايا. دونك باش نجي اني توا باغ اكزومبل باش نبعث اللين هذايا لاي عبد ديزون باش نبعثو بالواتساب. Et là, vous pouvez choisir. تبعثوا بالواتساب على الفيسبوك تهبطوا par Gmail تحط Viber تكتب لهنا اسم الابليكاسيون وتطلع لك وانت تحط فيها اللين تاعك. دونك لهنا share on WhatsApp. نقاسي شويه بوكس يا عماد اليوم. Donc, Gilles Sérimet. وعرف اليوم. Disons Sérimet اللي ما نعرفوش. وإلا عبد نعرف. أنا عملت البوتيك نتاعي واليوم نحب نبيع. وفما البرانسيب نتاع الاي كوميرس اللي باش يسهل لي كل شيء. كيفاش؟ بالبارطاج نتاع اللين هذاك باش نبارطاجي اني على لي ريزو سوسيو باش نهبط نحط التصاور نتاع لي برودوي والا باش نحكي عليه للعباد والا باش نحكي عليه لصحابي اي بو امبورت. بربي سامحوني لحظه جاتني نوت. Donc, فاش كنت نقول سامحوني عليكم باهي. En partageant le lien avec les réseaux sociaux شنو باش يصير؟ اي عبد باش يكليك على اللين ديزون اني توا باش نكليك على اللين هذاك اللي اني عملت له كوبي كولي وبعثته باش نحط له كولي باش نكليك. اي عبد باش نبعث له اللين تاع البوتيك نتاعي هاو باش يمشي باش يهزو للسيت ديريكتومون. مي اون كاشيتش باش يكون موجود باش يكون موجود الكود نتاع البوتيك نتاعي انا. والكود هذاك هو اللي احنا نعملوا به الفلتراج باش نعرفوا الكليون هذايا جاي اترافير كي اكزاكتومون. باغ اكزومبل اني عامله بوتيك مدام اكس عامله بوتيك مسيو ايغريك عامله بوتيك وكل واحد بيان سور عنده اللين تاع البوتيك نتاعو. اني بارطاجيت اللين غيري ما بارطاجاش باغ اكزومبل والا اني بارطاجيت وانت بارطاجيت وهو بارطاجا. مي باغ اكزومبل الكليون نقولوا ديزون مدام نورا جات عن طريق اللين تاعي اني. دونك اللين هذاك احنا كسوسيتي نعملوا بيه الفلتراج باش نعرفوا اللي الغميز اللي جايه من عند مدام نورا
راهي باش تجي بلي ان على خاطرها عديت كوموند en cliquant sur le lien de ma boutique. نعاود نرجع لكم شفت لهنا عملت كوبي كولي فوالا اي عبد باش كليك على اللين باش يهزو للسيت باش يدخل كيف كيف لي برودوي باش يعدي باش يعمل طلع لي برودوي ديزون عجبو كيلكو برودوي باش يعمل سيليكسيون باش يعمل كرياسيون تاع كونت كليون يحط لي كوردوني نتاعو يحط لادريس نتاعو يفيناليزي الكوموند والكوموند وحنا نكلموه من بعد نكونفيرميو معاه والكوموند توصل. لي برودوي نتاعنا الكل كيما يصير بالضبط اي عبد باش يدخل على اللين من اللين هذاك باش يهزو للسيت باش يلقى لي برودوي نتاعو الكل معناها سي لا ميم شوز ما تبدل حتى شيء. دونك نرجعو كما قلنا لي ترانزاكسيون الكل الفونت ولي زاشا باش يصيروا على السيت نتاعنا مي اون دوزيام ليو شنو باش يكون موجود باش يكون فما ان كاتالوج. الكاتالوج هذايا الحقيقه باش نعرفوا اللي العباد مش العباد الكل هم برشا انترنت مش العباد الكل تنجم انت تجي توريها سمارت فون نتاعك وتقول لها ولا تبعث لها اللين وتعمل هي سيليكسيون. دونك الكاتالوج باش يعمل هنا باش يعاون العباد سورتو اللي مستانسين بالكاتالوج باش يعاونهم في البونت وكيف هما يوصلوا لانفورماسيون نتاعهم يوصلوا البرودوي للعباد الكل. دونك سي عماد يحب يقول حاجه تفضل سي عماد. باهي يعني تو نلقاك انت على الفيسبوك عامل اللين نتاعك نبارطاجي حطوا لك على الواتساب زاد عملت لك بومباردمون بلاش الكل. دخلت للبوتيك نتاعك دخلت فيفا ريالمون اما هي البوتيك نتاعك انت وشريت بيبي كريم وكريمه ماء وجل اليوفيرا وعندنا الكريمه بيزون التوتال نتاعهم طلعوا لي بكري قداش 112 دينار 100 مليون بيان سور فما تامبر فيسكال 600 فرانك. تو جو في فاليدي لا كوموند معناتها نحب نعرف اللي يحبوا العباد يعرفوا شنو اللي ماشي يصير في البوتيك نتاعك انت في الفيجوال معناتها اللي هو نورمالمون على التابلو دو بور كيف ولا فوالا على التابلو دو بور. انا نسالك حاجه باش نقول لك فازي فاليدي الكوموند وعرفش نشوف. باهي نرجع لكم اني لهنا باش تاخذوا انتم باش تفهموا في شنو نحكيو الساعه قبل عملوا طلع على التابلو دو بور نتاعي فما لهنا شيفر دافير فما اون اتونت هذيك شنو هي اللي اون اتونت هذيك الفالور نتاع الكوموند اللي انا عملت بها كرياسيون دو بوتيك محطوطه في الكاز نتاع اون اتونت. علاش؟ على خاطرها نو انكور بي خاطر اني دابا مازلت نعمل في السيميلاسيون اني نحكي معاكم. باهي في الكارت واليت لهنا في البونوس في الكوميسيون في البونوس سوسيابيليتي ما عندي حتى شيء. كوم فو فوايي عندنا كلهم زيروات. توا باش نعمل اكتواليزاسيون للباج باش نشوفوا شنو باش يصير ان كونتر بارتي. حطوا في بالكم اللي شنو صار فما سي اكس عدى اون كوموند ان كليكون سور لو لين دو ما بوتيك. دونك شنو صار لهنا عندي 23 دينار اون اتونت اللي هي 25% تاع يعني نتاع الكليون باساجي في البوتيك نتاعك. فوالا في بالك بها انت الشريه هذه؟ مش في باليش بها الشريه هذه على خاطرني اني جوست بعثت اللين للعباد الكل وما نعرفش هكا خطفت هكا ما خطفتش. الحمد لله خطفت. معناتها قد ما الانسان يبارتاجي عنده لا بوسيبيليتي دو غاني دي فونت اترافير دي باساجي ويربح عليهم لي 25%. هكا هو 25% هكا هو. لا عاد فما دي بون بونوس زاد سايمات. ايوا نحكي له مع البون بونوس نعمل اف 5. دونك باش نعاود توا نعمل اكتواليزاسيون للباج باش نشوف شنو باش يصير اخر. نورمالمون سي 10 بوان بونوس خاطر لهنا اني قاعده نخدم على نعمل سيميلاسيون على الباي برود معناها نورمالمون في السيت على كل 100 دينار يعديها كليون باساجي اترافير لو لين دو فوتر بوتيك نورمالمون انتم شنو يصير لكم فو غانيي خلف الفلوس اللي تتحط في الكارت واليت 10 بوان بونوس اللي هما كومولابل اي كونفرتيبل بعد ان شاء الله باش يتبدلوا دي كادو دي بون داشا اي انسي دو سويت. باهي 112 دينار اللي شريتها انا تحسب وين؟ عند الشركه ولا عند الكونت نتاع السوسيتي؟ 112 دينار باش تحسبها عندي اني بيان سور. علاش؟ خاطر سي خاطرك انت نورمالمون vous avez effectué l'achat نتاعك انت en cliquant sur le lien de ma boutique. اني توا شنو صار فيف كوم سوسيتي شنو عملت الفلتراج شافت الكود نتاع البوتيك نتاع اسلام فما مسيو اكس اللي عدا كوموند اترافير لو لين نتاع البوتيك نتاعها. دونك معناها خدمت على روحها عملت البارتاج على روحها. دونك كيسكو elle va gagner les 25% نتاع الغميس على الكليون هذيك.
les ventes de les clients ou les ventes de Candy, ce sont des ventes cumulables. Bien sûr. Dans la boutique interne. Bien sûr. لهنا باش نحكيو على الكا احنا سبقنا شويه عملنا remarque انا بونغو mais انا بونغو voilà. Dès la création de votre boutique, vous auriez des avantages très intéressants. اللي هما شنو؟ كيما نتوما normalement vous avez constaté dès la création de la boutique شنو صار وقت lorsque vous cliquez oui je veux être revendeur chez Vif, vous bénéficiez d'une réduction de 25% qui est immédiate. بعد عندنا سو تابلو دو بور اللي هو تري امبورطون هذايا اللي باش تعملوا به تراكينغ نتاع الفليسات واللي كوميسيون وشنو صار شنو ما صارش. دونك لي ريميس نبداو باللي ريميس كما قلنا دي لا كرياسيون تاع البوتيك نتاعكم اون ريدكسيون دو 25% باش تاخذوها على لي زاشا الكل. اي ساشي كو juste في الكرياسيون تاع البوتيك احنا رابطينكم بان مونطون 200 دينار واللي في الكا اللي احنا نتاع الكومباني اللي احنا فيها توا 100 دينار اكا. ومن بعد بو امبورت المونطون اللي باش تاخذوا بيه اكل 25% باش تقعدوا ديما تاخذوها ريدكسيون على لي برودوي الكل. معناها تجي انت اليوم بعد الكرياسيون تاع البوتيك نتاعك باش تاخذ ان سول برودوي باش تاخذ عليه ريدكسيون دو 25%. باش تاخذ تعمل اون سيليكسيون دي برودوي كيف باش تاخذ عليهم اون ريدكسيون دو 25%. Donc, les 25% باش تاخذهم على les achats نتاعك انت directement وزاده باش تاخذهم على les achats effectués par des clients passagers. Tout achat effectué par un client passager sur votre boutique, la remise de 25% sera versée dans votre compte bancaire ou carte toilette. نفسر لكم اش معناه شنو يصير. انا عملت البارتاج نتاع اللين نتاع البوتيك نتاعي مسيو اكس كليك على اللين نتاعي عدى ان كوموند. شنو باش يصير؟ Monsieur X va payer le montant en PVP, en prix de vente public. Mais en cachette, شنو باش يصير؟ أنا باش ناخذ عليه أكل remise de 25%. علاش؟ على خاطر هو جاي à travers le lien تاع البوتيك نتاعي. Et لهنا il faut noter que c'est très important et c'est primordial de compléter les informations personnelles نتاعكم بعد الكرياسيون تاع البوتيك نتاعكم. معناها بعد ما تعملوا الكرياسيون وتفاليديو الكوموند عملتوا بها الكرياسيون تاع البوتيك كليكيو على انفورماسيون بيرسونيل وكملوا. كان عندكم باغ اكزومبل بطاقه تعريف ناقصه يلزمكم سوا تحطوا لي كوردوني بانكير سوا vous faites une demande d'une carte toilette. هذه كارت بانكير احنا عاملينها احنا الانترميديير باش نعملوا لكم الكارت تواليت. هذه جوست تخلصوا عليها 17 دينار باغ وهي كارت بانكير عاديه معناتها تصب فيها فلوس تجبد منها من اي ديستريبيوتور تخلص بها اون ليني. سي لو ميم برانسيب. تجيش توريني وين نمشي لانفورماسيون بيرسونيل. سي سامبل كوم ان بونجور سي عماد. دونك لهنا عندك في البار هذه بالكل عندنا فما مون كونت اسوسيي ما بوتيك اي انفورماسيون بيرسونيل. لهنا تحط كان باغ اكزومبل ديزون كان انت حطيت السيان بالغلط من الاول تصلحها. كان تعاود تحط كان الكاليتي نتاع البطاقه التعريف مش واضحه مازالت معناتها ماهيش فاليدي دونك تحطها لهنا كيف زاد vous avez le choix de mettre الماتريكول فيسكال. كان عندك ماتريكول فيسكال ماهيش اوبليغاتوار. وقتاش تولي اوبليغاتوار؟ وقتها تفوت ال 20000 دينار. شكرا تبارك الله. انت كي تبدا وقتها المسواره. لهنا كما قلنا سواء تحط مع تكليك على غير بانكير وتحط لي كوردوني بانكير نتاعك وتحط كوبي مريض سواء تعمل دوموند في كارت تواليت اللي هكا حاط لك لو بري دو كارت تواليت اي تيغال ا 17 دينار في العام. باهي دونك كما قلنا تفضل نعملوا بايمون. بيان سور نعمل بايمون. شوف باهي خلي التابلو نتاعك. D'accord. يعني حليتوا لو تابلو دو بور نتاعي مي جوست باش نرجع بهم هكا شويه جوست تفسروا شويه اونكور لو طون اللي انت عديت الريغلومون. كما قلنا عندنا لافونتاج الاولاني كي انت تعمل بوتيكه معنا وتولي ان اسوسيي هي اكل 25% دو ريدكسيون. دونك جينيرالمون باش تلقى عندك هكا تابلو دو بور هذايا وفيه ديما فما حاجه في التيرميني وحاجه في الاون اتونت.
اي حاجه en attente. Qu'est-ce que ça veut dire؟ معناها la commande non encore payée. وقت اللي تولي payée تولي تتحط في الكاس terminé. باهي احنا جينيرالمون نمشيو بالبرانسيب نتاع لي كامباني، وكل كامباني تقعد 3 سمان. ليكسيبسيون الوحيده في رمضان ان شاء الله باش يقعد 4 سمان. باهي ديزون اليوم الكلوتور نتاع كامباني واني عندي سوم هكا نتاع فلوس مازالت اون اتونت، مازالت الكوموند ما خلصتش، واليوم الكومباني باش تتسكر والكليون امبوسيبل كان اليوم باش يخلصها، امبوسيبل كان اليوم باش توصل. شنو باش يصير؟ اكل المونطون هذاك باش يتحال باش يمشي معايا للكومباني اللي بعدها، ولو جور اللي الكوموند هذيك تخلص المونطون هذيك باش تتحط لي في الكاس تيرميني، ومن بعد في الكلوتور نتاع الكومباني اللي بعدها الفلوس باش يتصبوا لي عندي في الكونت. باهي في التابلو البور زاده باش تلقى من فوق لو شيفر دافير اللي هو هذايا كيف اون اتونت نو انكور بايي، لهنا معناها سي بون بايي. باش تلقى بوان بونوس، كارت تواليت، كوميسيون اي بونوس دو ستابيليتي. خلينا نركزوا على البارتي الفوقانيه اللي هي الكارت تواليت والبوان بونوس. الكارت تواليت لهنا هي فيها باش تحط لك فيها الفلوس ولا اكل غميز نتاع 25% اللي تاخذها على الكليون باساجي. معناها توا شنو صار؟ مسيو عماد عدى اون كوموند، J'ai payé la commande, j'ai payé ma commande. بون توا هي مازالت اون اتونت، اللي ما عملتش اكتواليزاسيون للباج. باش نعمل توا اكتواليزاسيون للباج نتاعي باش نلقاها في التيرميني. دونك كيسكو سا فو دير؟ اللي اي كوموند نتاع كليون باساجي على اللين نتاع البوتيك نتاعي الفلوس نتاعها وين باش تتحط؟ باش تبدا ظاهره عندي في الكارت واليت اون اتونت ولا تيرميني. لهنا تو ديبون بالليتا نتاع الكوموند، خلصت ولا مازالت ما خلصتش. ومن بعد ريلاتيف للكوموند نتاع لي كليون باساجي عندنا لي بوان بونوس اللي كما قلنا اشاك على كل 100 دينار فما 10 بوان بونوس اللي هما كومولابل ومن بعد كونفرتيبل. حتى البوان بونوس داكور باهي كيف سي عماد يحب يوريكم لهنا لي زيتاب الكل بار ديتاي. لهنا هاهم لي بوان بونوس كانوا لهنا تحطوا لهنا في الكاس توا في الكاس تيرميني. دونك خلف لي غوميز اللي هو اول تيب دو غان عندنا التيب دو غان ثاني اللي هو شنو سي عماد؟ ما نعرفش. تعرفش؟ اللي هما لي كوميسيون. اي كي دي كوميسيون دي ريكروتمون MLM لو ماركتينغ ريلاسيونيل. دونك لهنا نحكيو على الريزو. Donc, démultipliez votre effort, recrutez des associés qui recruteront à leur tour des associés aussi. باش نرجع بيك شويه بربي سامحني. قل. اسكو تنجم ترى انت شكون الكليون اللي شرا من عندك ولا لا؟ Les clients لا. Si. لا. Bon. Il faut noter اللي كل حاجه كليكابل لهنا، سورتو كي تحط في الكاس تيرميني. دونك يعني شنو عملت لهنا؟ على الكارت تواليت كليكيت عليها. دونك لازمني نعمل الفلتراج نتاع الكومباني اللي احنا فيها توا اللي هي كومباني 2. ابليكي. نعاودو نشوف سامحوني. كارت تواليت. فوالا لحظة سي بون. هذه الكوموند اللي عداها الكليون باساجي نتاعي اللي اني نجم بعد نكليك عليها باش نشوف لي ديتاي نتاعها. دونك لهنا شنو حاب يوصل سي عماد المعلومه اللي حاب يوصلها اللي كل شيء باش يبدا فيزيبل، كل شيء باش يبدا واضح قدامكم. هنا لا ترانسبارونس توتال نتاع السوسيتي. كليون باساجي عدى اون كوموند اترافيغ اللين نتاع البوتيك نتاعك، من بعد باش تلقاه بيان سور الفلوس نتاعو محطوطه في الكارت واليت كليكابل سي كليكابل، تكليك عليهم باش تشوف انت لي ديتاي نتاع السوم اللي تثبت لك هذه نتاع الفلوس، باش انت حتى تعمل حسبتك، باش انت ميم حتى فو فيريفي حتى المونطون. كل شيء باش تلقاه ديتايي لهنا. بخي قبل الاور تاكس تي تي سي كان فما غميس كيف باش تلقاها.
كان ما فماش هذا كيف باش تلقاه وباش تلقى توتال باي وانت بيان سور عندك هذيك اون كاشيت شنو لهنا توتال باي لهنا سكو الكليون va payer exactement mais en cachette فما remise de 25% qui va être versée في الكونت نتاعك انت.